ازيكم؟ شايفين دي كوبايه ميه، نصها مليان، وده نص الكوبايه المليان. نص الكوبايه المليان دي نظريه دايما بنقولها، واي حد بيقولها لحد لما يكون عايزه يبص الموضوع بتفاؤل. اي موضوع يقول له شوف الجوانب الايجابيه اللي في الموضوع، ما تبصش على الجوانب السلبيه اللي فيه. والجوانب السلبيه اللي فيه هو نص الكوبايه الفاضي. وبصراحه هي نظريه صح. ده يخليك دايما تبص للي في ايديك، ما تبصش في اللي في ايد غيرك، وبص لنص الكوبايه المليان. طب بالنسبه بقى لنص الكوبايه الفاضي هنعمل فيه ايه؟ نص الكوبايه الفاضي انا قلت نملاه. طب هنملاه بايه؟ نملاه بخبرات جديده، نملاه بناس كويسه جديده ندخلهم حياتنا، نملاه بان احنا نحافظ على الناس اللي اثبتوا ان هم كويسين، نملاه بان احنا ننمي معارفنا، نملاه بان احنا ننمي قدراتنا. فنملى الكوبايه فيبقى في نص مليان، واحنا ملينا النص الفاضي، بس مليناه بحاجات كويسه، مليناه بحاجات حلوه. طب ليه هنملاه؟ هنملاه عشان الكوبايه دي بتاعتي، مش بتاعت حد تاني. ما ينفعش كوبايتي يبقى نصها فاضي ونصها مليان. ولو النص الفاضي هو ده الجوانب السلبيه او الحاجات الوحشه او الجوانب السيئه اللي موجوده، احنا هنشيل الجوانب السيئه دي على جنب، وهنخلي بس الجوانب الايجابيه. ويبقى كده ملينا الكوبايه كلها، مليناها ايجابيات، مليناها بحاجات حلوه، مليناها بخبرات كويسه. الكلام اللي انا بقوله ده مش معناها ان احنا مش بنقابل في حاجات في حياتنا جوانب سيئه، مش بنقابل ناس وحشين، لا بنقابل. انا مش عايزه نقف عليهم، عايزه الجزء الفاضي نكمله بحاجات كويسه، نستبدل الجوانب السيئه بجوانب كويسه. عشان كده بقول لكم بصوا لنص الكوبايه المليان، واملوا نص التاني الفاضي.